لله والحمد لله والف صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. ان شاء الله يا رب الفيديو تاعي تاع نهار اليوم يلقاكم بالف خير. نروحوا مع بعض اليوم نديروا الفطور تاعنا ولا الغذاء تاعنا، غادي نديروا الروز. انا هنا الروز ديت الفاير، دوك بعديها نولوا له. هنا غادي نروحوا بالنسبة للدجاج. هنا الدجاج كان عندي في الدجاج كان عندي بقايا الدجاج برك، les carcasses، الرقبة، الجنحه، هادو كاع غسلناهم نقيناهم، درناهم مغرف تاع الخل ونقيناهم مليح. غادي نروحو نديرو الزيت في الكوكوط ونقلوهم. هنا قدام ما نروحو نقلوهم ندو الروز تاعنا. هنا انا ديت زوج عبار من الروز. انا هنا الروز درت الروز الفاير اللي يكون حاضر لها الروز بسماتي. هنا حسب كل وحده حسب ما يكون عندها في البيت، غير الروز الابيض اللي ما نديروش، روز فاير ولا بسماتي. هنايا نروحو نديروه في الماء، نخلوه واحد شوية ينقع، من بعد نعاودو نحكوه ما بين يدينا ونصفوه. انا درت له 5 مرات هذه الطريقة، 5 مرات حتى تخلص من النشا اللي كانت فيه كامل. هنا غادي نروحو للدجاج تاعنا. هنا الدجاج تاعنا بعد ما نقينا الدجاج وصفيناه مليح، غادي نروحو نديرو الزيت في الكوكوط تاعنا، نخلوه يسخن، بعديها نقصوا له للنار ونرموه يتقلى. هنايا ما نكثروش الزيت خاطر نعرفوا بلي الدجاج فيه كمية وفيرة من الشحم. انا كانت عندي كمية تاع البصله زوج حبات شايين متوسطين، قطعناهم مربعات، ودرت الطماطم. هنا الطماطم كانت عندي شوية طايبه، صفيتها نقيتها، غادي نروحوا نرابوها، من بعد نرجعوا نشوفوا بقية الخضر. هنا بعد ما رابينا الطماطم تاعنا، غادي نروحوا نزيدوا معاهم الجزر. هنا الجزر، هنا الخضر، تلعبي على اوتار الخضر كيما حبيتي وكيما بغيتي. نروحوا نرابو الجزر، من بعد نولو هنا الخضر نضيفو حسب ما كان عندنا باش يجينا الالوان في الروز تاعنا وياكلوا الخضر. الاطفال اللي ما ياكلوش الخضر، ولادنا اللي ما ياكلوش الخضر، ولادنا الصغار نديرو. هنايا زدت معاهم وحده فلفله خضراء، درت معاها هاد الشويه تاع الحار. انا عندي هذا الحار حار، ما بغيتش نكثر، درت هذه كمية قليله باش ولادي ياكلوا معانا الروز. هنا بعد ما قطعناهم مربعات صغار وجدنا الخضر تاعنا. انا هنا الثوم ما كانش عندي الثوم، درت الثوم بودره. لو كان يكون عندنا الثوم نرابو معاهم الثوم. هنا قعدنا نقطعوا في الخضر ونقلوا في الدجاج تاعنا. بعد ما قليناه نصفوه ونولو في نفس الكوكوط، ما نغسلوها ما والو، في نفس الكوكوط نرمو جميع الخضر. انا درت العدس بهذه الطريقة تاع الخضر ونرمو كلش مرة واحدة، والحمد لله داني مشاهده كبيرة وجربوه. واللي ما يشدش اليد العدس، اللي ما شافتش تولي القناة تشوفه. حضرته بنفس الطريقة تاع الخضر باش ياكلوا الاطفال الخضر ويجينا وافي ويجينا زاكي. هنا بعد ما قلينا درنا الخضرة تتقلى تاعنا، غادي نولو للدجاج تاعنا نبيه نخدمو مرق الدجاج. المرق الدجاج هي لازمنا الدجاج تاعنا نزيدوه الماء، الدجاج تاعنا نزيدوه الماء. هنا الماء يكون سخون دائما، الماء يكون حامي دائما، الماء يكون حامي. هنا بعد ما زدنا الماء سخون تاعنا نزيدو العطور كيما حبينا. الملح ما نكثروش الملح، غادي نديرو في الخضر جميع التوابل اللي نديروها منا نديروها مليح. درت فلفل احمر الحار، فلفل احمر الحلو، شوية تاع كمون، نعرفوا بلي الكمون هو طارد للغازات، نديرو شوية كمون. هنايا جميع العطور اللي يكونوا عندك وتبغيهم ديريهم في الروز هما نفسهم اللي غادي نديروهم في الدجاج. نديرو ثاني الكركب. هنايا بعد ما درنا اللحم تاعنا يطيب ودرنا الخضر تتقلى، غادي نروحو نرمو معاها هذا الروز والملعقه تاع الطماطم، نقلوهم كلش في الكيكوط اللي كنا نقلو فيها الخضر. هنا بعد ما درنا الروز وقليناه مليح، غادي نروحو نمرقو. اول حاجة نمرقو نردو عليها الدجاج اللي كنا درنا له الماء والتوابل تاعه. انا هنا ما نكثروش، شوية منا وشوية منا غادي تجينا. البنه تاعنا ولا كوكوط تاعنا، ما كتروش الملح في الدجاج باش ما نديروش في كوكوط تاني بزاف. هنايا غادي نزيدو الماء سخون حتى تتغطى لنا جميع الدجاج والروز اللي يكون عندنا. غادي نقعدو نبلعو الكوكوط تاعنا، غير نحطو الغطاء تاعها مرة على مرة، نروحو نخلطو باش ما تلزقناش الروز. وهنايا هاوا وجد لنا في وقت وجيز، في وقت وجيز. المرأة العاملة قادرة توجد كلش، ال bouillon تاعها وكلش، تا من تجي تشعل عليه، ما تجي تحط الطابلة تاعها توجدها، يكون الروز تاعها طاب. بهذه الطريقة جات بنه ولا اروع. غادي نحطها في صحن التقديم، بعدين نرجعوا لها بعد ما حطيناها في صحن التقديم. كانت عندي حبات تاع بطاطا درتهم معقودة تاع دونات. اللي ما شافتش دي المعقوده تاع الدونات نقولها ولي للقناة تاعي، راني دايرتها في القناه، ان شاء الله يا ربي تعجبكم وشدت مشاهده كبيرة ان شاء الله. تاني هي نشكر كل وحده تدخل قناتي، حتى ولو كان ما تكونش مشتركة ما يهمنيش، انا اللي يهمني نوصل المعلومة، حتى ولو كان عدد المشاركين من مشاركات ما نديش كمية مشاركات، مهم تكونوا تحضروا معايا.